السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الحال؟ إن شاء الله طيبين. صحيت الليلة لقيت الميديا كلها مقلوبة على الموضوع بتاع التيشيرت. دار اشرح لكم حاجة بسيطة. المسرح بتاعنا الإضاءة بتاعته كانت مقابلانا، كانت إضاءة قوية جدا جدا لدرجة إنك ما بتقدر تشوف تفاصيل الناس. دي أول حاجة. تاني حاجة، بالنسبة التيشيرت، انا ما كان كل ما عاين المح التيشيرت ما بلمح من الناحية بتاعت الشهيد مكاوي رحمه الله عليه، بلمح من الناحية بتاعت الشهيد محمد صديق من بعيد. ما ظاهر لي الا لون الكاكي، والزول الشايل التيشيرت ذاته ملامحه ولونه وكده ما بتشبهنا. ف عاينت له المرة الاولى، اشرت له ينزل هوا، فنزلت جريت التيشيرت رميته لمدير اعمالي، كملت الحفلة. لما طلعت حتى ال backstage لقيت دافنشي سولجا والشباب، قلت لهم في زول برا دار يضيعنا، رافع لنا تيشيرت عليه صوره الدعم السريع وما عارف شنو بتاع. حتى بقينا نتكلم عن الموضوع انه لا حول بتاعه، ونبهوا الامن ونبهوا ال security والحاجات دي. فالحمد لله رب العالمين، يعني انا قلت خلاص الموضوع انتهى وكده، وانه الحمد لله. قلت لهم حاجة زي دي لو يعني الناس تشوف في حفلات زول رافع تيشيرت عليه صور ناس الدعم السريع وكده، وانتم عارفين الحفلة في الدولة، فالحاجه دي يعني هتضرنا شديد. عدى اليوم الاول، اليوم الثاني نسيت الموضوع. الليلة صحيت لقيت الدنيا كلها مقلوبة على الموضوع ده.